Bonjour les amis, salam alaikum, معكم رضا الفقير, directeur de Kizako et professeur de l'économie générale. Donc il faut adnakum, aujourd'hui Inch'Allah on va expliquer les politiques économiques. On va donner le réflexe général des politiques. En 1 heure, 1h30 max, on doit être capable de maîtriser les politiques économiques. C'est-à-dire et les politiques monétaires et les politiques budgétaires. Un conseil que je vais vous donner قبل ما نبداو هو اننا قبل ما نديروا الكور نحاولوا اشاك فوا نسولوا راسنا واحد السؤال بسيط جدا علاش كنديروا هذا الشيء واي اوكي دونك اشاك فوا غتحاولوا تسولوني ونسولكم علاش غنديروا هذه علاش درنا هاد لي بوليتيك ايكونوميك علاش كنديروا بوليتيك مونيتير علاش كنديروا هاد لي انسترومون اي دونك غيبان لكم باللي الا فهمنا علاش اوكي غادي نقدروا نخرجوا الامتحانات ديالنا بطريقه سهله جدا لان هذا الشيء كيتعاود انه جوست ان ريفلكس ما نحتاجش نحفظ دوك الدروس كاملين نفهم غير الريفلكس علاش كنديروا هذا الشيء ونكون كابابل انني نجاوب في الامتحان الوطني على كاع الاسئله اللي هي البوليتيك ايكونوميك اوكي دونك ندوزو الوغ شنو كنشوفوا هنا عندنا ان مارشي داكور ان مارشي ايكيليبري نرجعوا للكور الاول ديال المارشي خصكم تعرفوا بلي ليكونومي كاين واحد لا ريلاسيون بين كاع الدروس ديالها كاين ان مارشي المارشي قرينا بلي فيه اوفر اي دوموند كاين دي تيب دو مارشي كل مارشي لوفر كيديرها لاجون اللي عنده ديك الحاجه مثلا المارشي دو بيان سيرفيس l'offre qui dira les entreprises حيت هما اللي عندهم les biens et les services le marché de travail l'offre qui dira les personnes physiques parce que هما اللي عندهم la capacité de travail le marché de capitaux l'offre qui dira les épargnants parce que هما اللي عندهم la capacité de financement عندهم الفلوس et vice versa ou la demande d'une manière générale قلنا بلي la demande c'est qui dira l'argent qui a le besoin donc في المارشي de biens services la demande كنديرها انا وانت باسكو حنا on a besoin نشريو le produit de même في المارشي de travail كيديروها les entreprises في المارشي de capitaux كيديروها les investisseurs et les consommateurs اللي محتاجين الفلوس دونك هذا المارشي اللي قريتو في الكور الاول اللي هنا كاين équilibré et n'est pas toujours équilibré هذه سي لا سيتوياسيون ايديال دونك هنا غادي يجي ديك علاش كون كان لو مارشي دائما يسو بريزونت في لا سيتوياسيون اللي عندكم هنا في السلايد يعني il est équilibré لا لاحظتوا l'offre كتساوي لا دوموند كاين ان بري ديكيليبر دونك الا كان هكا ما نحتاجوش نديروا لي بوليتيك ايكونوميك بعدنا ما نديروا بهم مي لو بروبليم سي كوا سي كو جينيرالمون عندنا اون اوفر اللي ما كتساويش لا دوموند كيفاش اون اوفر ما كتساويش لا دوموند قريتو ان في لو مارشي دو بيان سيرفيس كاين واحد لو فينومين اللي سميتو لانفلاسيون اللي هو لوغمونطاسيون دورابل دي بري اي اوتو انتروتونو دي بري علاش لي بري طالعين باسكو عندنا اون دوموند في المارشي دو بيان سيرفيس pardon alors عندنا اون دوموند اللي كبر من لوفر الطلب اللي كيكون كثر من العرض كيتزاد الثمن سي نورمال كتمشي لواحد السوق كاين واحد 10 ديال واحد السراو كاين غير 10 وكاين 100 واحد باغي يشريهم هذاك مولا غيزيد فيه الثمن سي سكون ابلي لانفلاسيون دونك ما كاينش ان اكيليبر في المارشي دي بيان سيرفيس هذه الاولى الثانيه كلنا كنعرفوا شي ناس اللي في العائله في الدار بصحابنا اللي مخدامينش ولكن كيقلبوا على خدمه دونك سا فيدير كوا دونك عندنا اون اوفر دو ترافاي كبر من لا دوموند دو ترافاي يعني عندنا ناس باغيين يخدموا كي ما لقاوش فين يخدموا دونك كاين ان ديزيكيليبر في المارشي دو ترافاي سي سكون ابل لو شوماج ما ندخلش معكم في التفاصيل ديالو كون بو فير في لي فيديو الجاي ان شاء الله ولكن هذا اون جينيرال بور فو دير كو عندنا واحد المشكل هو انه المارشي malheureusement il n'est pas équilibré كما كتشوفوا في هذا السلايد هذه il est en déséquilibre كنلقاو لوفر ولا دوموند ماشي قد حيت لوفر ولا دوموند ماشي قد كنحتاجوا ان ليطا دو انترفينير باش تيكيليبري هاد لي مارشي سي هاد الشيء علاش كنديروا لي بوليتيك ايكونوميك دونك الا بغينا نريزيميو علاش كاينين لي بوليتيك ايكونوميك راه كاينين لي بوليتيك ايكونوميك لحقاش لي مارشي ما قادرينش يكونوا ايكيليبري بوحدهم كيف ما قال لنا ادم سميث اترافير لا مان انفيزيبل رابليفو اي دونك كنحتاجوا ان ليطا تدخل الا كانت لا دوموند هابطه على لوفر طلعها كان العكس كتقاد المهم ليطا خصها ديما تدخل اترافير دي انسترومون اللي نشوفوا دابا مونيتير اي بودجيتير بور اكيليبري لو مارشي اوكي دونك نعقلوا على حاجه وحده من هادشي كامل سي كو المارشي ني با اكيليبري هنا غندوزو رابيدمون على لي تيب دو بوليتيك ايكونوميك كاين لي بوليتيك كونجونكتوريل هما اللي نشوفوا اليوم كاين لي بوليتيك ستركتوريل هما اللي عندكم في الدرس الاخر كونطو با دي استراتيجي دو ديفلوبمون اشنا هو الفرق سي كو بوليتيك كونجونكتوريل اللي كنكتبها انا بي سي جينيرالمون سي دي بوليتيك موان دان نو يعني كنبغي نحقق واحد لي زيكيليبر من هنا عام باش نصحح واحد الحاجه غير من هنا عام اشنو خص يكون خاص يكون ان السبب ديال داك المشكل حتى هو كونجونكتوريل مثلا ملي كندويو على الكوفيد
جا كوفيد كان الكونفينمون لعقلتو كنا بقينا في ديورنا الشركات ما خدموش دونك ما كانتش لوفر والناس اللي ما بقاوش خدامين ما بقاش عندهم ان دوموند دونك كان ان ديزيكيليبر هادو ديزيكيليبر اني كونجونكتوريل ما كانش قبل جا في واحد الظرفيه انه جا واحد الفيروس كما مثلا ملي كيكون الجفاف كنمشيو للمارشي ديال بيان سيرفيس كنلقاو الخضره ناقصه لوفر هابطه لا دوموند طالعه دونك ملي كتكون عندي ديك لا دوموند كبر من لوفر كتعطيني سكون ابل لانفلاسيون اوكي دونك هاد لانفلاسيون هادي اللي كونجونكتوريل يعني العام الجاي ما يبقاش الجفاف ما تبقاش دونك هاد المشاكل اللي كونجونكتوريل بمعنى اللي السبب ديالهم هو واحد السبب اللي جا ظرفي جا ليطا كتحاول تريغولي اترافير دي بوليتيك كونجونكتوريل هما اللي غنشوفوا هنا هو البوليتيك مونيتير والبوليتيك بودجيتير ماتنون عندنا بارفوا دي بروبليم ستركتوريل نعطيك مثال حنا في المغرب اللي كندوي على البي بي كنشوف لي زاغريغا كنشوف لا ستركتور ديال البي بي اللي هو لا سوم دي فالور اجوتي وكنلقى باللي في هذا البي بي مثلا il se base sur l'agriculture حنا بلد مثلا فلاحي وجينا قلنا un PIB surtout agricole غادي تقراو في لي زيشونج اكستيريور كو اون ني با كومبيتيتيف دونك داكشي اللي كنبيعو خصني نبيع طون ديال المطيشه باش يلا نجيب ايفون واحد اللي انا طون د مطيشه كيدير لي عام د الخدمه وايفون كيدير لهم بوتيتر 5 مينوت ولا جو سي با شحال دونك اون ني با كومبيتيتيف خصنا نطلعوا لا فالور دو نو برودوي نقول انا بغيت نبقى بي اغريكول بغيت نولي بي اندستريال ولا بغيت نولي ان بي كي كري لا تكنولوجي الوغ باش ندوز من ان بي اغريكول لان بي اندستريال خصني الوقت واحد 4 سنين واحد 5 سنين خصني دي استراتيجي لون تيرميست دايوغ قريتوها في الكور د لورغا اوسي لا استراتيجي بار ديفينيسيون elle est long termiste contrairement à ce que vous avez vu في لورغا مثلا ce qu'on appelle les objectifs qui sont court termistes donc les politiques structurelles اللي هما هادو سي لو لون تيرم هادو غنشوفوهم في الاخر ديال العام ما عندكمش دابا حنا اليوم نركزوا سورتو على لي بوليتيك كونجونكتوريل سورتو البودجيتير اي المونيتير اوكي بيان علاش كنديروا هاد لي بوليتيك كاملين دو شوز الحاجه الاولى كيف قلنا رابليفو ما كاينش ليكيليبر والحاجه الثالثه سي كو اولا الثانيه باردون سي كو بغينا نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف كنديروا لي بوليتيك ايكونوميك حيت ما كرهناش تكون عندنا اون كرواسونس ايكونوميك شنو هي كرواسونس ايكونوميك كرواسونس ايكونوميك هي يطلع البي بي يطلع لا برودكسيون كنديروا لي بوليتيك ايكونوميك حيت ما كرهناش ينزل الشوماج يعني الناس ما تبقاش مخداماش كنديروا البوليتيك ايكونوميك باش حيت ما كرهناش واحد لا ستابيليتي دي بري رابليفو لانفلاسيون عندي دوموند كبر من لوفر في البيان دي سيرفيس انا ما كرهتش باش يوليو قد يعني تكون ستابيليتي دي بري كنديروا لي بوليتيك ايكونوميك حيت ما كرهتش يكون عندي ان اكيليبر اكستيريور c'est-à-dire les exportations que au moins كيساويو les importations ما نبقاش نشري اكثر ما كنبيع اي دونك يكون عندي ان بروبليم دو ديفيز ولا د لا ماس مونيتير هنا حاجه وحده اللي خصنا نعقلوا عليها واللي هي مهمه بزاف في هاد لا بارتي هو انه لا كرواسونس ايكونوميك جينيرالمون كتمشي هي البيس دو شوماج وهاد لا كرواسونس والبيس دو شوماج هما كيمشيو ضد لا ستابيليتي دي بري اي لي ايشانج اكستيريور جو ميكسبليك بصح هادشي et on va expliquer rapidement علاش قلت هاد القضيه هادي ملي كنهضروا على كرواسونس ايكونوميك شنو كتبت لكم هنا كيتزاد البي بي رجعوا لي زاغريغا بي بي اوبتيك برودكسيون سي كوا سي لا سوم دي فالور اجوتي ديال لي زونتربريز بي بي هو لا ريشيس كريي في واحد البلاد اوكي مثلا البي بي ديال القسم ديالكم هو شحال من ورقه كتبتو كاملين دونك باش نحسب شحال من شنو هو البي بي ديال القسم خصني نشد الورقه اللي صوب كل تلميذ الورقه ديال التلميذ الاول زائد ديال الثاني زائد ديال الثالث سي سكون ابل لي فالور اجوتي وغنجمعهم ويعطيوني الورقه اللي تكرياو في القسم كامل دونك الا درنا ليكونومي هي هذا القسم دونك البي بي هو عدد الوراق اللي داروا في القسم سي لا ريشيس كريي في البلاد باش نحسبها ندير لا سوم دي فالور اجوتي ديال الناس اللي في هذيك البلاد اللي هما لي زونتربريز مزيان الوغ دابا باش لونتربريز تكري اكثر رجعوا لا تيوري شنو خصها نعطيك مثال انا عندي وزين مخدم فيه جوج الناس عندي جوج ديال الناس مثلا وعندي جوج ديال لي ماشين وبهاد جوج الناس وجوج لي ماشين كننتج جو دي نيمبورط كوا 10 البيموات في النهار انا وزين ديال البيموات البسكويتري اوكي بغيت نولي ننتج 100 كيفاش نقدر ندير عندي ثلاثه الحوايج لا رابعه لهما اوكي هي 3 فاكتور كنطلع لو فاكتور ترافاي دونك خصني نخدم ناس كثر خصني نطلع لو فاكتور كابيتال خصني نشري دي ماشين كثر اي ايديالمون تكون سكون ابل لينوفاسيون ولا لي سينيرجي بارفوا
يعني نقدر الا كانوا جوج كيعطيوني 10 ما نحتاجش نخدم كاع 50 واحد باش يكون عندي 100. يعني ماشي بروبورسيونيل، ولكن بغيت ولا كرهت خصني ضروري نخدم ناس اخرين باش نقدر ننتج اكثر. دونك باش نطلع لا فالور اجوتي كيخصني نكريي دي بوست دومبلوا، جو دوا امبوشي. دونك داكشي علاش تيوريكمون ماشي ديما لو كان، ولكن تيوريكمون اي جينيرالمون كنقولوا باللي الا كانت عندنا كرواسونس ايكونوميك بمعنى لا ريشيس كريي بار ليكونومي كتطلع، يعني الشركات كينتجوا اكثر بلوس دو فالور اجوتي، راه بز منهم يحتاجوا يخدموا اكثر ديال الناس، اي دونك الشوماج غينزل. دونك هاد الجوج كنقولوا كيمشيو مع بعضياتهم في لو ميم سونس. علاش كنقولوا ان هاد لا كرواسونس والشوماج الا بغينا نديروهم غيمشيو ا لونكونتر، يعني العكس ديال ستابيليتي دي بري اي اكيليبر اكستيريور. باسكو باش تكون عندك كرواسونس ايكونوميك كيس كون ا دي il faut que les valeurs ajoutées augmentent. يعني la valeur ajoutée de l'entreprise doit augmenter. يعني l'entreprise doit gagner plus. Pour qu'elle gagne plus, là on va essayer, on va le voir après, d'encourager la demande. On va encourager les gens à acheter plus pour que l'entreprise encaisse plus. يعني الناس خصها تشري كثار باش الشركه تربح كثار، وملي تربح كثار غتخدم ناس كثار. ولكن رجعوا معايا للديزيكيليبر الاول اللي هضرنا عليه، لانفلاسيون. الا طلعت لا دوموند يطلعوا لي بري، تولي عندي انفلاسيون. دونك سي سا لا ديكوتومي. دونك انا en tant que décideur moi l'état ملي كنجي ça dépend la politique économique اللي غندير dépend du problème ولا du déséquilibre. واش انا priorité pour moi هو ان دوك الناس اللي ما خدامينش يخدموا حيت عندي اون ريسيسيون، دون سو كار غنمشي في اون بوليتيك ديكسبانسيون ولا دو رولونس، يعني غندير كاع اللي في جهدي باش تكون اون كرواسونس ايكونوميك وينزل الشوماج. سي سكون فا فوار. او لا كاين دي بيي مثلا اللي عندهم هيبر انفلاسيون، نتوما قريتوا الانفلاسيون لي كونسيكونس ديالها. فنزويلا مثلا كان داروا واحد الاحتجاج وخرجوا كيلوحوا في الفلوس، كيلوحوهم في الزنقه بوغ ريزون سامبل، كادوك الفلوس ما بقاش عندهم قيمه. ايماجيني كل واحد يقدر يكري الفلوس، غتولي خبزه تشريها شوف بشحال، تجي واحد يقول له نعطيك 100 درهم، الاخر يقول له نعطيك 1000 درهم في هذه الخبزه. دونك لارجون نورا بلو دو فالور. هاد لي بيي كتجي ليطا كتقول بلاتي انا عندي الدوموند طالعه بزاف، لي بري طالعين بزاف، دونك سكو جو فير سكو غنهبط لا دوموند باش يهبطوا لي بري باش تكون عندي ستابيليتي دي بري. وعلاش ستابيليتي دي بري كنرهنوها مع ايشونج اكستيريور؟ الا كانت عندي لانفلاسيون، راه قريتوها في لي كونسيكونس ديال لانفلاسيون في الكور اللي فات كون بو اكسبليكي اون ديتاي ابري. الا عندي لانفلاسيون يعني لي بري عندي طالعين، دونك جو با كومبيتيتيف. انا عندي لانفلاسيون، لي برودوي اللي داير درهم في الجيري كنبيعو انا ب 10 دراهم حيت انا عندي لانفلاسيون، دونك اوتوماتيكمون لو برودوي الجيريان غيتباع اكثر ولا تونيزيان. اي دونك الا كانت لانفلاسيون ما كيكونش ايكيليبر اكستيريور. الوغ كو الا كانوا لي بري عندي هابطين يعني تبت لانفلاسيون ما بقاتش طالعه، دون سو كا لي برودوي ديالي كيكونوا رخاص، اي دونك كيكون ان ايكيليبر اكستيريور. Très bien. Alors jusqu'à maintenant, si on veut résumer, شرحنا علاش كنديروا هاد الروينه كامله، علاش هاد لي بوليتيك ايكونوميك حيت المارشي ماشي ايكيليبري. شرحنا شنو كنقدروا نديروا كوم بوليتيك ايكونوميك. ها l'État veut intervenir, si on définit les politiques économiques comme l'intervention de l'État pour réguler le marché. Donc ها l'État il veut intervenir. Comment? قلنا كاين الكونجونكتوريل وستركتوريل. ستركتوريل سي لون تيرم، كونجونكتوريل كور تيرم. فهاد كونجونكتوريل شفنا باللي كاين دو تيب surtout le politique monétaire et budgétaire. علاش هادشي كامل؟ قلنا بلي ليطا ملي كدير politique monétaire ولا budgétaire كيكون عنده واحد التوجه سكون ابل لورينتاسيون دو لا politique économique. سوا كنقول المشكل هو الشوماج، هو ما كاينش كرواسونس اي دونك غنطلع لا دوموند باش تكون عندي كرواسونس والشوماج يهبط، سوا كنقول المشكل هو الانفلاسيون اي دونك غندير اون بوليتيك العكس ديال الاولى اللي غتخليني نهبط لا دوموند باش لي بري يهبطوا. دابا بلو سبيسيفيكمون غنمشيو لا بوليتيك مونيتير هو لو بروميير تيب. دابا باش نفهم لا بوليتيك مونيتير كيخصنا نتفاهموا على شي حوايج. فهمنا شنو هي بوليتيك ايكونوميك، السياسات الاقتصاديه. دونك بوليتيك ايكونوميك اونكور اون فوا سي l'intervention de l'État pour atteindre les équilibres macroéconomiques. Autrement dit الدوله كتدخل اترافير شي حاجه اللي في هذه الحاله هي لا موني، مي حنا نقولوا اترافير شي حاجه باش المارشي يولي ايكيليبري. دونك البوليتيك مونيتير c'est l'intervention, la même définition, c'est l'intervention de l'État à travers la monnaie, il y a des choses, le cas de la politique monétaire, pour réguler le marché. Bien sûr, هما jamais في الامتحان غادي نجيو نقول لك شنو هي البوليتيك ايكونوميك شنو هي البوليتيك مونيتير، ما نسولكش هاد لي كيسيون ديريكت، ولكن الا فهمت ديجا لو برينسيپ ça me permettra كيف ما كانت لا كيسيون، ودايوغ نعطيكم لي تيب دو كيسيون اللي كطرحوا باش انني نجاوب. دونك هنا انا بور موا خصنا نديرو واحد البتي بوين باش نفهموا لا موني
قبل ما ندخلوا نهضروا على البوليتيك مونيتير. الوغ لا موني سي كوا؟ لا موني ولا كنقولوا لا ماس مونيتير كنرمزوا لها ب ام او لا ام 3. اوكي سي لونسومبل دي مويان دو بايمون en circulation في une économie. كاين بزاف لي تيب انا ما ندخلش في التفاصيل ديالهم ولكن قريتو بلي كاين البيي كاين لا موني سكريبتورال ايتترا. اون غرو سي لي مويان دو بايمون. اي حاجه اللي te permet انك تاخذ en contrepartie ديالها واحد البيان ولا سيرفيس كتسمى اون موني. اللي très important نحطوا عليه لو بوين سي كو منين كتجي لا موني هاد لا موني en circulation est-ce que ça soit la monnaie les pièces que ça soit les billets que ça soit scriptural c'est-à-dire la monnaie créée par les banques. هاد لا موني هادي منين جات؟ علاش اون ايكونومي تكون فيها لا ماس مونيتير؟ سي كوا لي كونتربارتي كيسميوهم لي كونتربارتي مونيتير او لي سورس دو لا موني كونتربارتي مونيتير. الوغ هاد لا موني جات من ثلاثه ديال لي سورس. الاول سي سكون ابل لي كريونس سور ليكونومي. الوغ هادشي خصكم تعرفوه مزيان. علاش؟ لانه هادشي سا نو بيرميترا الا فهمت شنو هي بوليتيك ايكونوميك وفهمت شنو هي لا موني ومنين كتجي لا موني بوليتيك مونيتير انتم ركزتوا درتها لكم انايا في شيما صغير سا نو بيرميتر دو كومبروندر كاع لا بوليتيك مونيتير حيت فاهمين لي برينسيپ. دونك الكريونس سور لا موني سي كوا؟ Le créance sur la monnaie, c'est la monnaie scripturale, tout simplement. C'est la monnaie créée par les banques. Menez les banques ont des crédits, d'accord? Donc ils créent de la monnaie. Ok? Maintenant, moi, je cherche un crédit, ok? Donc je cherche un crédit. Alors on me dit comme ça pour que je puisse vous donner l'exemple sur la création de monnaie par les banques à travers un simple jeu d'écriture comptable. Qu'est-ce que la comptabilité? Les banques ils créent de la monnaie scripturale à travers les crédits. كنمشي عندهم انا دونك انا رضا je vais dire مثلا et par exemple كاين الضحى دونك انا مثلا باغي نشري ان ابارتمون عند الضحى اوكي كنمشي عند لا بنك كنقول لها عافاك سلفيني 100 درهم حنا اون فادير ان تروك سامبل. اش كدير؟ كتجي كتقول لي واخا كدير ان كونت شيماتيك بحال هذا قريتو في ديبي كريدي وكتقول لي اوكي صافي رضا كدير لي 100 درهم في الديبي كتقول لي سير رضا راه عندك 100 درهم ما كتعطيش ليا فلوس اوكي. من بعد كتقول لي اوكي 100 درهم اش دير بها؟ نقول لها شري بها دار عند من عند الضحى صافي غير سير عند الضحى وعطيهم شيك فيه 100 درهم راه اتس اوكي. ايفيكتيفمون ملي كيديروا لي انا 100 هنايا في الديبي كنمشي عند الضحى كنعطيها الشيك كنقول لهم بغيت هاد لابارتمون هاكو ها 100 ديالكم. لا بنك اون فوا كيدخل لها الشيك كتجي لو كونت ديال الضحى وكدير في الكريدي 100 ديال الضحى. دونك واش في هاد الحاله كاين ان موين دو بايمون؟ وي. علاش؟ حيت انا ما كان عندي والو ولا عندي باش نشري ابارتمون. ماتنون كونكريتمون واش خرجت الفلوس؟ لا. دونك لا موني سكريبتورال او لي كريونس سور ليكونومي سي لا موني كريي بار لي بانك كوميرسيال بي سي سي با لا بانك سنترال لي بانك كوميرسيال يعني تجاري بي ام سي او ايتترا à travers un simple jeu d'écriture. Et هاد la monnaie هادي هي la première contrepartie. Donc 80% de la masse monétaire, c'est la monnaie scripturale, c'est les créances sur l'économie. Bien. Donc هاد la créance sur l'économie ماشي هي la seule source. C'est la source principale, mais il y a d'autres sources. Alors شنو هما les autres sources? Donc قلنا عندنا la monnaie كتجي اولا من الكريانس sur l'économie. اللي شرحنا دابا c'est les crédits créés par les banques centrales. عندنا ce qu'on appelle les créances sur le trésor. Alors c'est quoi هادشي هذا؟ On va voir في le cours الجاي اللي هو البوليتيك بودجيتير que trésor اللي هو la somme عنده des recettes et des dépenses كيكون عنده parfois un déficit. بمعنى دابا اون نونتيسيبو كي نرجعوا عليها اون ديتاي سي كو بعض المرات كيبان له انه الا بغى اترافير لي بوليتيك ايكونوميك يدير لا كرواسونس ايتترا كيخصو يطلع لي ديبونس ديالو يدوا ديبونسي بلوس كو داكشي اللي عنده. بحال شي واحد اللي كيبغي يعيش بواحد الحاجه فوق الطاقه ديالو كيخسر اكثر ما كيدخل. دونك دون سو كا كيحتاج يتسلف. الدوله ملي كتبغي تسلف كدير سكون ابل لي بون دو تريزور غادي قريتوها كاينه في لو مارشي مونيتير. اوكي دونك ملي تريزور اولا ليكزيكوتيف اولا ليتا كيدير لي بون دو تريزور شنو كيشريهم عنده جينيرالمون كيكون ان فينونسمون ديال لا بنك سنترال هي اللي كتغارونتيه. دونك في هذه الحاله راه كاينه اون كرياسيون مونيتير. علاش؟ حيت
التريزور نهار الاول اللي بغى يدير واحد لانفيستيسمون هو ما عندوش الفلوس راه ما كانش الفلوس مي ملي دار هاد لي بون سي اون فورم دو موني داخله في M3 سي دو لا موني ا لون تيرم il n'est pas liquide اوكي اي دونك لا ماس مونيتير زادت يعني واحد الفلوس ما كانتش في المارشي ولات دونك سي اون كونتر بارتي دو لا موني لا سورس الثالثه والاخيره سي لي افوار اكستيريور نت اكستيريور نت معناه دابا حنا كيجيو عندنا دي توريست اوكي وكيخرجوا ناس من المغرب كيمشيو توريزم لبلدان اخرى كيجيو عندنا دي انفستيسور ايترونجي كيخرجوا ناس من المغرب لبلدان اخرى عندنا مغاربه عايشين على برا كيصيفطوا لعائلاتهم لي دوفيز كيما كاينين الناس اخرين سوبساريان ولا اوروبيان ولا دوطخ ناسيوناليتي كيصيفطوا الفلوس لوالديهم تما في البلدان ديالهم لا ديفيرونس دونك لو نت سي بور سا كنسميوها افوار نت لا ديفيرونس بين لي رونتري دو دوفيز الفلوس اللي دخلات من برا et les sorties de devises يعني الفلوس اللي خرجات من l'économie c'est de la monnaie هذيك الفلوس كتبقى donc on peut l'utiliser donc c'est une contrepartie monétaire en gros اللي نفهم هنا هو انه politique économique c'est l'intervention de l'État pour réguler le marché rappelez-vous باش ندير الكرواسونس نقص الشوماج ولا ندير stabilité des prix etc علاش كاينه c'est parce qu'il y a des déséquilibres politique monétaire, c'est l'intervention de l'État à travers la monnaie. La monnaie, c'est tous les moyens, l'ensemble des moyens de paiement d'une économie. Mnen que de la monnaie, 3, créons sur l'économie. C'est les crédits créés par les banques, c'est ce qu'on appelle la monnaie structurale. 2, créons sur le trésor, c'est la monnaie créée par le trésor grâce aux bons de trésor. 3, c'est les avoirs extérieurs nets, c'est le net, ou là la différence entre les rentrées de devises et les sorties de devises. دابا مزيان انا فهمت شنو هي البوليتيك ايكونوميك الدوله دخلات باش تاكيليبري المارشي فهمت شنو هي لا موني هي لي مويان دو بايمون اللي كاينين فهمت منين جات لا موني ودابا كاين واحد السؤال كيفاش هاد الدوله اوكي كيفاش هاد الدوله غادا تستعمل هاد لا موني اللي شرحنا دابا واللي فهمنا باش تحقق واحد لوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك الوغ هاد البوليتيك مونيتير كامله on la résume في هذا لو شيما هذا لو شيما نورمالمون الا فهمنا الريفلكس ديالو كيفاش خدام هذا هو الريزومي ديال كاع البوليتيك مونيتير بمعنى اي سؤال في ليكزامان اناليزي هذا الانسترومون انتربريتي كيسيون دو سانتيز عندها علاقه بالبوليتيك مونيتير لي زيليمون اللي تخدم بهم كاينين في هذا الشيما دابا خصنا نتفاهموا على واحد القضيه وفي هذه الحاله غادي نستعمل الخضر باش الرجاويين ما يبقاش فيهم الحال حيت كنت نستعمل الاحمر قبل في ليكزامان سوا كيعطيوك ان تيكست كيهضر على واحد السيتوياسيون دو ديزيكيليبر كيف دوينا قبيله انه كاين الكوفيد لوفر ناقصه دونك ما كايناش كرواسونس الناس ما خداماش ليكيديتي ما كايناش ما كاينش فلوس حيت الفلوس هي الموين دو بايمون سي لا كونتر بارتي دونك باش تكون دوموند خص تكون بعدا الفلوس الفلوس مهمه سوا كيعطوك ان تيكست كيقول لك شوف راه لا بنك سنترال طلعت واحد الحاجه اللي نشرحوها دابا سميتها طو ديريكتور راه لا بنك سنترال هبطات واحد الحاجه سميتها سواب تشينج راه واحد لا بنك سنترال دونك كيعطيك دي زاكسيون اولا لي انسترومون وكيقول لك من بعد انتربريتي ولا اناليزي لامباكت على ليكونومي سوا كيجي كيقول لك كيعطيك ان اوتر بروبليم ولا ان اوتر بارتي دو سوليوشن بمعنى كيجي كيقول لك لو طو دانتيري او ماروك راه طالع دونك لي جون ils prennent pas de crédit donc la demande هابطه اشنو comment on peut résoudre هذا لو بروبليم سوا كيجي كيقول لك تو كور بغينا تكون عندنا اون كرواسونس ايكونوميك حنا ما عندناش بغيناها باش نكريو لي بوست دومبلوا يعني باش نقص الشوماج اشنو هما لي انسترومون اللي خص دير ليطا وعطيني لاناليز ولا فوتر انتربريتاسيون لي زاكسيون دو بوليتيك مونيتير اللي يقدروا يخليونا نديروا هاد لا كرواسونس كيل كو سوا هاد لا كيسيون لا ريبونس ديالهم كاملين كاينين في هاد لو شيما دونك حنا دابا نفهموا الشيما باش نفهموا الشيما نحاولوا نفهموا كلمه بكلمه اوكي فيه ومن بعد نديروا لاناليز اولا لو باساج ديال شاك اكسيون في البوليتيك مونيتير اشنو هما لي كونسيكونس ديالها ديريكت اي انديريكت ايميديا اي نون ايميديا ريسيسيون شوماج فهمتوهم ريسيسيون هي العكس ديال الكرواسونس بي بي هابط شوماج الناس ما خداماش كتمشي مع الريسيسيون الا ما كانش البرودكسيون ما كنحتاجوش تخدموا الناس بونك دو ليكيديتي ما كاينش فلوس دونك هاد ثلاثه ils vont de pair مزيان لي انسترومون عندنا هنا سكون ابيل لو تو ديريكتور اول حاجه شنو هو تو ديريكتور لي ديفينيسيون موجودين نتوما سيغمون عندكم اون ديفينيسيون في الكورس شي حاجه في 2020 كاينه في الانترنت كيعطيكم اون ديفينيسيون كلاسيك c'est le taux de financement ou de refinancement de la banque centrale pour les banques commerciales. Autrement dit, d'une manière simple, la banque commerciale.
انا البنك اكس تجاري بي ام سي ايتترا بغيت نتسلف الفلوس. راه هنا خصنا نركزوا على واحد القضيه، ان لي بنك راه هما كيحتاجوا الفلوس. لي بنك راه ماشي دائما عندهم لا كاباسيتي دو فينانسمون، حتى هما كيكون عندهم بيزوان دو فينانسمون. باش نفهموا هذا الريفلكس هذا خصني اون بنك بور مو بحال واحد مول الحانوت. دونك ندير الحانوت، مول الحانوت كيقدر مول الحانوت كيمشي عنده في الدرب راه جينيرالمون كيلقى عنده داك البيمو ولا داك هذا، ولكن هذا ما كاينش انه ديما عنده البيمو. تقدر واحد النهار ما تلقاش عنده البيمو، منين كيجيب بيمو كيلقى مول الحانوت كيشري هذاك البيمو منين؟ سواء من عند الشركه اللي كدير البيموات لونتربريز، في هذه الحاله هي لا بنك سنترال بور لا موني، سواء كيشري من عند لي غروسيست. اوكي دونك دابا غادي نتفاهموا هاد مول الحانوت هذا ملي كيمشي يشري البيمو، كيشري البيمو عند الغروسيست ولا عند لونتربريز، اش كيدير؟ كيبيعوا ليا بالبري داشا، بري باش شراه زائد لي بينيفيس لا مارج ديالو. وراه هذا هو ليكزامبل ديال البنك، حيت هذيك البنك راه الي كوميرسيال. اون بنك اي اون انتربريز، البنك ما كديرش شي حاجه فابور، سي اون انتربريز. حالين الباب ils ont ouvert les rideaux pour gagner de l'argent. Donc les banques parfois pour donner des prêts ils ont besoin du financement. كيحتاجوا الفلوس، ملي كيحتاجوا الفلوس كيمشيو عند لا بنك سنترال، ولا لا بنك سنترال الله يخليك انا راني محتاجه قدا وقدا، محتاجها كوم ليكيديتي. كتجي لا بنك سنترال كتقول لها نعطيها لك، بغيتي 100 درهم 100 اونيتي مونيتير نعطيك 100 اونيتي مونيتير، ولكن الله يخليك ترديها ليا ب 102 ان طو دانتيغي دو 2%. هذاك لو طو دانتيغي دو 2% كيتسمى لو طو ديريكتور. دونك علاش كنسميوه ديريكتور؟ حيت سي سو طو كي ديريج، ماشي كديريجي شي حاجه يعني كتقيدها، سي سو طو كي ديريج لو طو دانتيغي. شكون دابا فيكم اللي يقول لي علاش؟ سي vous avez compris l'exemple ديال الحانوت غتفهموا بلي لو طو ديريكتور تسمى لو طو ديريكتور حيت هو كي ديريج لو طو دانتيغي. دونك علاش؟ سي باسكو كيما داك مول الحانوت خدينا واحد البيمو دلتا، داك دلتا مثلا ديال اكسيلو مشيت عند مول الحانوت كيبيعوا لك بجوج دراهم، كيبيعوا بجوج دراهم غتجي تشوف علاش غتلقاه كيشريه مثلا ب 30 ريال، انا ما عنديش لو شيفر اكزاكت، وكيزيد عليك واحد 10 ريال ديال الرباح. دونك البيمو كيتباع بجوج دراهم حيت البري باش كيشريه هو من عند اللي صنعو اللي كيشري بزاف هو 30 ريال، كيزيد 10 ريال ديال الربح. حنا نعتبروا الكابيتال بحال البيمو بحال دلتا، سي لا ميم شوز. دونك الا مشيتي عند اون بنك سنترال، اون بنك كوميرسيال باردون، مشيت انا عند تجاري تلاسلفيني قالت لي غنسلفك ولكن لو طو اللي تعطيني هو 4%، عرفوا بلي هاد 4% شنو فيها؟ فيها لو طو ديريكتور اللي مثلا هو 2% زائد لي بينيفيس الربح ديال البنكه، بمعنى هي راه مسلفه ب2% و كتزيد عليه 2% ديال الربح ديالها، كيما مول الحانوت في فيمو كيزيد عليك 10 ريال ديال الربح ديالو هذاك حقه. دابا علاش هو كيتسمى طو ديريكتور؟ هو انه بعض المرات لي بنك سنترال، وهذه هي لاناليز ديال لا بوليتيك مونيتير، تيكون بعض المرات كيوقع انا بنك سنترال خصنا نتفاهموا على واحد القضيه. بنك سنترال انا ما مديروش باش نربح الفلوس، بنك سنترال سي ليتا كونتريرمون بنك كوميرسيال. انا كنعتبر l'intérêt du pays, l'intérêt de l'économie, il est prioritaire. Alors, je suis là pour réguler, pour que l'économie marche bien. Je trouve la croissance. Donc, je ne sais pas ce que les rires. Là, c'est le résultat de la croissance des chômage. Donc, quand on dit la demande هابطة، كاينة récession، الناس ما كتشريش، كاينة une crise، الناس ما خداماش. Donc, qu'est-ce que je dois faire؟ خصني نحرك هذا الشيء باش الناس تشري، تكون عندك كرواسونس. خصني لا دوموند جلوبال تطلع. لا دوموند جلوبال سي امبورطون. ملي كندوي على دوموند جلوبال شنو فيها؟ فيها جوج الحوايج، فيها لا كونسوماسيون، فيها الانفستيسمون. خاص الناس تمشي تشري كثر، وخاص الشركات يتشجعوا يستثمروا كثر. ان دي مويان باش لا دوموند جلوبال تطلع هو انه لي كريدي يطلعوا. دونك هذه هي لاناليز. خص لي كريدي بانكير يطلعوا. لي كريدي بانكير باش يطلعوا لا لوا د لوفري لا دوموند. بغيت لي كريدي يطلعوا خاص لا دوموند سور لي كريدي يطلعوا. باش لا دوموند على لي كريدي تطلع خاص لو بري ديال لي كريدي يهبط. ملي كنقول بري ديال لي كريدي راني كندوي على شي حاجه سميتها طو دانتيغي. تو سامبلومون طو دانتيغي سي لو بري دو فينانسمون.
في المارشي دو كابيتو، هو ديك 2 درهم ديال دلتا. هذا هو الطو دانتيغي في المارشي دو كابيتو، 2 درهم ديال دلتا في المارشي دي بيان سيرفيس. سي جوست لو مارشي كي ا شونجي. دونك اش كنقول راه انا لا بنك سنترال الا هبط لو طو ديريكتور، دونك انا ندير واحد السهم ديال هبط، جيسبر كتشوفوه. نمسح هذا الشيء باش يبان لكم احسن. الوغ كنقول تو سامبلومون بلي انا الا هبط لو طو ديريكتور راه الطو دانتيغي غيهبط، ومنين لو طو دانتيغي غيهبط يعني لو بري دو لا موني ولا دي كابيتو هبط، دونك لا دوموند على لي كابيتو غطلع، يعني لي كريدي غيطلعوا اللي فعلا سامله، ولا لي كريدي يطلعوا اطلع لا دوموند جلوبال، بمعنى اطلع لا كونسوماسيون، ان الناس غيولي بالهم كريدي رخيص. فو فويي لي جون ملي هبطوا لي كريدي لي طو دانتيغي سور لي كريدي مثلا سور لي فواتور، الناس كلها ولات كتشري دي فواتور جداد. اوكي دونك سي لا كونسوماسيون. دو ميم بور لي انفستيسمون، انا انتربريز كيبان ليا بلي جو بو فيغ ان انفستيسمون اللي غيربحني 5 المرات اكثر من داكشي باش تقام، وميم لو كو ديال داك الانفستيسمون ولا الفينونسمون ديالو غيتقام عليا رخيص، دونك غنمشي ناخذ الكريدي. ومني غيطلع الكونسوماسيون و الانفستيسمون بمعنى غيطلع لا دوموند جلوبال، راه كيطلع لا كرواسونس ايكونوميك وكتكون كرياسيون دومبلوا. دونك ها هو هذا ان بروميير شيما. الا بغيت نعاود نريزومي، هذا سي اون اناليز كومبليت ديال ان انسترومون ولا اون اكسيون دو بوليتيك مونيتير. سي كو سي جامي لا بنك سنترال هبطات لو طو دانتيغي، راه لو طو ديريكتور باردون، راه لي طو دانتيغي غيهبطوا. ايماجيني داك مول دلتا ولا كيشريها ب 10 ريال، كان كيشري ب 30 ريال كيبيعوا ليه ب 2 درهم، ولا كيشري ب 10 ريال هو كيبغي يربح 10 ديالو غيولي يبيعوا ليه بدرهم. الا ولا داك دلتا كيتباع بدرهم، انا كوم كونسوماتور كنت كنحط 2 دراهم في دلتا، كانت كتجيب لي دلتا واحد، دونك غنولي نشري 2 ديال دلتا. دونك لا دوموند غتطلع، الا طلعت لا دوموند هو غيربح اكثر، سي لا فالور اجوتي. والبي بي راه هو لا سوم دي فالور اجوتي. دونك طلعت فالور اجوتي كيطلع البي بي. ملي كنقولوا طلع البي بي كندويو على كرواسونس تو سامبلومون. يرجعوا للاناليز تيوريك اللي درنا قبيله بلي راه الا كانت كرواسونس راه كتكون كرياسيون دومبلوا. دونك بيز دو تو ديريكتور، وانت كتكتب وانت كتاناليزي تقول له لا بيز دو تو ديريكتور كريي اون بيز دو تو دانتيغي، هاي عندك في الشيما. ولا بيز دو تو دانتيغي va encourager les gens à prendre plus de crédit. ومنين يطلعوا لي كريدي غطلع لا دوموند جلوبال اي غتكون اون كرواسونس اي اون كرياسيون دومبلوا. ها الاولى. J'espère que c'est clair pour l'autodirecteur. Bien. هذه نخليوها، هذه نحيدوها. عندنا deuxième instrument, ce qu'on appelle les réserves obligatoires, RO. Alors le RO, c'est quoi les réserves obligatoires؟ هنا خصنا نفهموا واحد القضية مهمة. واش عمر شي واحد فيكم سول راسو واش نقدر ندير بنكة؟ اون دي لوا لي بلو ريستريكتيف، عرفتي داكشي اللي مزير بزاف دان بوين دو في ليغال في القانون، سي لا لوا بونكير. علاش؟ لانه سي لارجون دي جون. دابا مثلا اي واحد كيتخلص الخلصه ديالو كتوصل في البنكه، دونك الفلوس ديالو كتبقى في البنكه. دونك سي ان سيكتور تري سونسيبل. تخيلوا شي واحد يجي شي نهار يسخن على راسو ويقول لهم اليوم غنسد وياخذ كاع دوك الفلوس اللي عنده، اللي حاط شي فلوس مشات ليه. On peut pas le faire. C'est hors question. Donc c'est quelque chose de stratégique. Donc le secteur est très réglementé. دابا شنو علاش قلت هاد الهضره هادي؟ عقلوا معايا باللي قبيله دوينا على لا موني créée par les banques, ce qu'on appelle la monnaie scripturale, les crayons sur l'économie à travers un simple jeu d'écriture. واش دابا انا غيجيو هاد لي بانك يبقاو يلعبوا ليا بلي زيكريتور كونطابل ويكريو ليا لا موني، وانتم قريتوا باللي في الانفلاسيون كاين سكون ابل l'inflation par quoi؟ par la monnaie. راه لا موني طلعت بزاف d'une manière plus importante que production، راه تعطيني انفلاسيون وانفلاسيون كبيره بزاف. دونك جو بو با ريسكي موا ونخلي اللي بغى يكري شي حاجه يكريها، ونخلي اللي بغى يدير شي حاجه بالفلوس ديال الناس يديرها بها. نو. دونك شنو كندير معاهم؟ كنقول لهم نتوما لي بانك vous créez de la monnaie. Oui, je vous l'accorde, vous pouvez le faire. J'ai une condition, انا لا بنك سنترال باش نتاكد، حيت انا لا بنك سنترال moi je suis l'état. Je suis là pour protéger les citoyens. نقول له تعطيني une réserve obligatoire. بمعنى بغيتي تكريي، الا كان مثلا لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار هو 2%، اش كتعني؟ بغيتي تكريي 100 درهم خاصك تحط عندي دو مانيير اوبليغاتوار، تو نا با لو شوا، ما كنتشاورش معاك،
obligatoirement. C'est pour ça que ça s'appelle réserve obligatoire. Donc تحط عندي obligatoirement جوج دراهم. واش دراهم ما نعطيكش على ان طو دانتيغ ماشي سلفتها ليا لا كتحط عندي ريزيرف تخليها عندي ريزيرف على ديك 100 درهم اللي كرييتي الا كان لو طو 2%. دابا شنو كيوقع مثلا الا بغيت نعطيكم داكشي نيت ديال هذا العام نيت ديال الناسيونال سي كو ايفيكتيفمون هذا العام لو طو ولا 2% هبطنا لو طو. باش نفهموا لاناليز ديال هذا هبطنا لو طو غنعطيو دو زيكزامبل. بون نعطيو لا سيتوياسيون 1 ولا سيتوياسيون 2. باش نفهموا مزيان كيفاش هاد القضيه ديال انه لا هبط لوطو ديريكتور راه عنده واحد لامباكت ايكونوميك كبير ايتترا. باردون لي ريزيرف اوبليغاتوار. الوغ سيتوياسيون 1 الريزيرف اوبليغاتوار كيساوي 10%. سيتوياسيون 2 لا بنك سنترال هبطات لي ريزيرف اوبليغاتوار ولا كيساوي غير 1%. بيان هنا ولا كيساوي ريزيرف اوبليغاتوار 1%. اس 2 شنو معناه؟ معناه هنا انا اون بنك بغيت كرييت 100 unité monétaire. دونك ملي كرييت 100 unité monétaire جات لا بنك سنترال نسميوها البي سي خدات ليا 10% ديال 100 هي 10 ديال لي زونيتي مونيتير. دونك شحال لا ماس مونيتير اولا باردون le montant réel du crédit, donc la monnaie créée, يعني شحال ديال لا ماس مونيتير تزاد 90. نعاود بغيت كرييت 100 كاين الريزيرف اوبليغاتوار. سي كوا الريزيرف اوبليغاتوار؟ سي كو كتجي لا بنك سنترال كتقول لي شوف بغيتي كريي لا موني الطو دو ريزيرف 10%، يعني 10% غناخذها لك تخليها عندي غارونتي سي ان ديبو ما تحكمش فيها ابسوربيها ناخذها. دونك ملي خدات لي هي ديك 10% ديك 10 دراهم اللي كاينين هنا ولا 10 ديال يونيتي مونيتير شحال خلات لي 90. دونك شحال لا موني كو جي كريي 90. دونك شحال لا دوموند اللي غتكون زايده زادت 90 ديال لا دوموند. بمعنى ديك 90 سلفتها لواحد شرا بها طونوبيل ولا سلفتها اونتربريز دات بها ان انفستيسمون. دونك لا دوموند جلوبال في هاد لا سيتوياسيون واحد زادت ب 90 يونيتي مونيتير حيت لو طو دو ريزيرف هو 10%. لا خدينا نفس ليكزامبل غير حاجه وحده هاد لا بنك سنترال الا ديسيدي تهبط لو طو دو ريزيرف داز من 10 داز لواحد. ناخذ نفس ليكزامبل هاد لا بنك كوميرسيال كريات 100 يونيتي مونيتير. دونك لا بنك سنترال هنا شحال تاخذ لها 1% ديال 100 يونيتي مونيتير دونك تاخذ لها واحد. دونك لا موني كريي شحال في هاد الحاله؟ لا موني كريي غتكون هي 99 100 ناقص واحد. دونك لا دوموند شحال كتساوي 99. كيس كون روتيان هادي هي لاناليز ديال هاد البارتي كامله ديال ريزيرف اوبليغاتوار. الا هبطنا لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار غطلع لا ماس مونيتير غيطلعوا لي كريدي غطلع لا دوموند جلوبال غطلع كرواسونس. هانتوما فهمتوا دابا ليليمون كامل. دونك هاد العام مع الكوفيد لا بنك سنترال هبطات لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار. غتكون في ان تيكست ولا في الديسيرتاسيون غتقول لهم ريزيرف اوبليغاتوار هو ديبو اوبليغاتوار اللي كيديروا لي بنك كوميرسيال اوبري دو لا بنك سنترال سي اون غارونتي بزاف منهم كيحطوها عندهم. لو فيت ان لا بنك سنترال هبطات هاد لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار l'analyse ديالها سي كوا سي كو لا ماس مونيتير يعني الفلوس اللي رايجه غتكبر غتولي اكثر حيت لي بنك كوميرسيال يعطيو قل لا بنك سنترال. ومن هاد الفلوس اللي رايجه غتكبر الكريديات غيتزادوا حيت لي بنك كوميرسيال يولي عندهم اكثر ديال الفلوس بحال هاد ليكزامبل اللي عطيتكم هنا. ومن الكريديات غيتزادوا ملي كنقول كريدي كاين لي كريدي ا كونسوماسيون كاين لي كريدي دانفستيسمون. دونك لا دوموند جلوبال اللي قال لنا كاين ضروري خصنا نطلعوها باش تكون كرواسونس غتطلع وملي غتطلع غتكون كرواسونس ايكونوميك. اسكو سي بون بور لو بوين ديال لا ريزيرف اوبليغاتوار؟ Bien. Donc, je pense que vous l'avez bien compris que la politique monétaire, en fin de compte, et c'est la même chose pour la politique budgétaire, c'est juste, il faut comprendre le réflexe. نفهم غير علاش داير الفيلم كما كنقولوا بالدارجه سي كوا علاش كنديروا هذا الشيء وفين بغينا نوصلوا. الا عرفت فين باغي نوصلوا وعلاش شنو المشكل غنفهم فاسيلمون
كيفاش نقدر نلعب لي ميكانيزم ديك الساعه شنو كيبقى خصنا نفهم شنو كتعني هاد الطو ديريكتور شنو كتعني هاد ريزيرف اوبليغاتوار شنو كتعني هاد اوبن ماركت اللي كيخلعوكم بها كتسمع اوبن ماركت كتحبك راه شي حاجه الاوبن ماركت غنشوفوا بلي حتى هي سي كيلك شوز اللي قريناها في المارشي سي اون اوبيراسيون عاديه اللي غنفهمها دغيا اش كتعني وغنفهم حتى هي الريفلكس ديالها والاناليز ديالها انه الا دارت هاد الاوبن ماركت اشنو كيوقع ان بوين مهم نهضروا عليه سي كو لوبن ماركت ايفيكتيفمون دار في هذا العام هذا يعني كانوا لي زوبيراسيون ديال لوبن ماركت من بعد الكوفيد لا بنك سنترال التجأت لهذا الانسترومون هذا او لهاد لاكسيون هادي بيان سي كوا لوبن ماركت لوبن ماركت سي tout simplement نسمينا او ام open market c'est une opération de rachat et de vente des titres sur le marché de capitaux. Bien sûr, quand on dit rachat, etc., je parle de la banque centrale. D'ailleurs, la politique monétaire, je parle de la banque des banques. La politique monétaire qui dit à la banque centrale. Mais c'est le gouvernement au Maroc, c'est la banque centrale. Mais بعد نهضروا على التريزور والغوفرنمون في لي بوليتيك بودجيتير. دونك اش كنعنيو بهاد راشا اي فونت؟ انا اون بنك سنترال عندي مشكل كاينه لا ريسيسيون. خصكم تعرفوا واحد القضيه سي كو هاد التيوري كامله ديال لو كينيزيانيزم ولا الانترفونسيون ديال ليطا اللي كيامنوا بها انه هي الحل اش كيقول لك راه ملي كيكون مشكل خص الدوله تدخل الدوله سي ليطا كي دو بروندر لو رولي تاخذ لو ليدرشيب الدوله كتدخل بحال هي كتحرك الامور. دابا شنو كاين اون ريسيسيون الفلوس ما كايناش حنا في لا ماس مونيتير ما عطيتكمش هاد لا فورم اليوم ولكن نتوما كتعرفوها كاين M1 M2 M3 هاد M1 الفرق بين M1 M3 سي سورتو لا ليكيديتي من عندنا واحد لا موني ليكيد بحال لي بيي 20 درهم 100 درهم نقدر دابا نستعملها نشري بها ولا ان شيك وكاين لا موني اللي في M3 سورتو اللي فيها M1 M2 مي بلوس اون موني لون تيرميس كي ني با ليكيد نوطامون لي بون دو تريزور قريتو بلي لي بون دو تريزور يكون فيهم جينيرالمون 5 سنين 10 سنين 20 عام 30 عام حيت il s'agit du financement ديال des investissements de l'État qui sont très long termistes. بعد مرات كتجي الدوله اش كدير كتقول لك اجي كاين مشكل ديال لي ليكيديتي مزيان عرفت غادي ندير انا كوم لا بنك سنترال جو في غاشتي غنشري لي بون دو تريزور او لا اوترومون دي غنشري لي تيتر نون ليكيد ايوا بس باغي تكتب زيد شويه كنت كتكتب الصراحه شي الخط باش تاخذ اونين بيزار ديكونيكتاسيون كان هذاك الميساج اللي طلع ماشي الباتري ديالها طلع لك الباتري ديالها البنسل نوض هو ما عرفتش ما كيبين حتى شي بلاصه فين ما يمكنش ندير بلا ما نكتب زعما غير نبقى نبين حيت دون تولي كنبقاو هاد ثلاثه جو بعدا هادي جو بو نو با على حيت فهموا هذا هادي هي هادي بحال سي جوست هادي كندوي على لي تيتر هادي كندوي على الدوفيز وهادي سي انجيكسيون هادي ما اصلا ما نكتبش فيها انجيكسيون انك تلوح الفلوس تو سامبل سي دابا كل انسترومون كنمشي للاناليز كامله ديالها شي دابا طو ديريكتور وهادي بالعكس دابا جينيرالمون لي زون كومبري شي دابا في لي زوبجيكتيف نفهمهم غير الامباكت على هادي حيت من هادي لهادو لهادو شرحتها فهمتي يقد نو ايديا عذبتينا هادية قتلتينا السي احمدية اذا ما بغاش هذا ترفع كيكتب الصبع لا كيكتبش وكون كتب الصبع نبقى ندير الصبع انايا كاع صافي نبدا ياك بلا ما يزيد يطفى عاوتاني اكتيفيتي هو
خليني جو بونس كان غادي مزيان حيت دابا الاخرين شرحت فهمتي صافي سهله غتمونطي ياك وكان نعاود هاد لوبر ماركت كامله نعاود هادي كامله حيت يلاه بديت كنشرح فيها شناهي نمسحو دابا كندوز انسترومون بحال ترجع لشرح الانسترومون الاول دورت على الانسترومون الاول الثاني دوز على الثاني وبقيت كنكتبو كنشرح لا كنكتبو كنمسح انت كتحب كون كنمسحش كلشي كنمسحو حيت في الاخر هاد الشيما ولا يعقلوا عليه فهمتي لي زيكسبليكاسيون سي جوج اكسبليك شاك اليمون تما كو خصو ياخذ نوت ولا شي لعيبه المهم الوغ هنا لوبن ماركت او لو مارشي اوفير سي كيف قلت لكم سي لو راشا اي لا فونت دي تيتر دابا شنو الاشكال كيف شرحت لكم باللي صراحه كنعاود الهضره مي بون تشعاود طون صاحي ما عقلتش عاوتاني فين كنت انا عاقل باللي شرحت الكونسيبت مي شنو شرحت بالضبط ماشي مشكل مي سي با غاف دونك هنا ليطا شنو كتجي دير عندها ان بروبليم دو ليكيديتي ما كاينش الفلوس او لا كاينه الفلوس فرقوا بين لا ماس مونيتير ولا ليكيديتي سي امبورطون لا ماس مونيتير هي l'ensemble des moyens de paiement اللي كاينين في ليكونومي اون سيركولاسيون ولكن هاد لونسومبل ما كاينش انه ليكيد تفكروا كاين فيها ام 1 اللي هي ليكيد يعني نقدر نستعملها دابا بيد 20 درهم 200 درهم دابا نشري به وكاين ديك ام 3 اللي داخل فيها ام 1 ام 2 وكاين فيها واحد لابارتي نون ليكيد من بين هاد لابارتي نون ليكيد سي لي بون دو تريزور rappelez-vous que les bons de trésor قريتهم في لو مارشي سي دي تيتر دو كريونس اللي كيفوتوا 5 سنين جينيرالمون 5 سنين 10 سنين 20 عام 30 عام سي ريلاتيف aux انفستيسمون ديال ليطا كي سون لون تيرميست دابا اش كتجي هاد ليطا كتقول لك انا لا بنك سنترال انا ديجا الهدف ديالي راه ماشي ربحي ليا قلناها شوي لا بور ريغولي دونك كاينه اون كريز ما كاينش لا ليكيديتي في السيوله ما كايناش فلوس ما دايراش كنمشي عند واحد كنلقى عنده مثلا اون انتربريز ما كتانفيستيش علاش ما كتانفيستيش راه ما عنديش لا موني ملي كنجي نشوف لي كونط ديالها كنلقى عندها ان بون دو تريزور بحال هذا بون دو تريزور مثلا ديال واحد المليار ديال الدرهم بمعنى راه عندها مليار غير هو ديك المليار ما توليش مليار حتى من هنا 10 سنين عاد تقدر تولي ليكيد عاد تقدر تستعملها كنمشي عند واحد اخر كنلقى عندها 5 المليار دونك راه الفلوس كاينه ولكن يا با د ليكيديتي ويا با دو دوموند باسكو هذيك الفلوس اللي كاينه ما كيقدروش يستعملوها كوم موين دو بايمون vu que انا la banque centrale mon objectif c'est surtout la régulation كنجي لو مارشي دو كابيتو l'open market يعني c'est un marché ouvert كندخل et je rachète les bons de trésor كنقول له شوف انت عندك مليار هذا المليار ما توليش مليار حتى من هنا 10 سنين بيع لي داك التيتر دونك جو في راشتي لو تيتر نشري هذا وهكا مليار ديالك تقولوا لي ولا وعلاش هاد لا بنك سنترال غتاخذ عنده التيتر وتعطيه الفلوس ليكيد وتاخذ هي التيتر تبقى تسنى حتى 10 سنين نقول لكم حيت لا بنك سنترال الي لا بور ريغولي ما عندهاش الحسابات ديال الربح هي المهم عندها هنا سي دان بوين دو فيو ماكرو ايكونوميك هاد لو مونك ليكيديتي اللي كاين هنا ما يبقاش لي جون اللي عندهم فلوس ولكن ديك الفلوس ماشي ليكيد تولي عندها فلوس ليكيد حيت ملي تولي عندها فلوس ليكيد دونك غادي تزاد لا دوموند جلوبال يعني ملي غناخذ عنده داك التيتر ديال المليار ونعطيه مليار حب هذيك المليار يقدر ينفيستي بها ولا مشى انفيستي بها سي كو لا دوموند جلوبال طلعت ولا طلعت لا دوموند جلوبال طلع لا كرواسونس اسكو vous avez compris هاد لو بوين اوبن ماركت مارشي دو كابيتو كاين دي كريونس كاين دي تيتر دوك لي تيتر سي دو لا موني داخلين في لا ماس مونيتير ولكن المشكل ديالهم اي سون با ليكيد ما يمكنش نستعملوهم الا من هنا 5 سنين من هنا 10 سنين من هنا 20 عام من هنا 30 عام كتجي لا بنك سنترال كدير اون اوبيراسيون دو راشا دو تيتر كتدخل كتقول مارولي دوك لي تيتر كاملين اي جانجيكت دو لا موني هاكو فلوسها علاش حيت لا بنك سنترال لوبجيكتيف ديالها هو ان لي زاجون ايكونوميك à savoir les entreprises en premier lieu investissent دوك لا ليكيديتي باش يكريو de la valeur ajoutée ça c'est pour l'open market donc في l'open market في هذا العام اللي عطاكم ان كا ديال هذا العام المغرب كاين غاشا لا بنك سنترال ماروكان اللي هي بنك المغرب شرات دي تيتر ابري الكوفيد باش تغولونسي باش تانجيكتي لا ليكيديتي عند لي بنك وعند لي زاجون ايكونوميك l'instrument الرابع هو السواب تشينج السواب تشينج سي لا ميم شوز كو l'open market نفس الحاجه غير في هذه الحاله au lieu de parler
تيتر اون بارل دوفيز، يعني عوض ما لا بنك سنترال كتدخل في لو مارشي دو كابيتو كتدخل في لو مارشي دو شونج. نعطيك مثال، دابا الاورو واش موني ولا ماشي موني؟ سي دو لا موني. دونك ملي كيمشي عند واحد لونتربريز خدامه في التوريزم وعندها واحد الريزيرف ديال الدوفيز، عندها سياح فرنسيين وهذا وعطاوها الاورو وعندها الاورو، راه عندها الفلوس، داك الاورو راه فلوس، ولكن الاورو لي با ليكيد، بمعنى ما نقدرش نمشي نشري به، نمشي عند مول الحانوت ما عطيش الاورو ما ياخذوش عندي. دونك هنا لا بنك سونطرال كدير كيما دارت في لوبن ماركت باش شرات لي تيتر باش تعطي لي ليكيديتي، كتجي في السوابتاج كتقول لي شوف انت دابا عندك الاورو اكور تيرم ما محتاجوش ياك، انا نشري عندك راه لي داك الاورو نعطيك الدرهم، ومني تحتاجو سواب تشانج. سي دوز اوبيراسيون، نديرو اون اوبيراسيون اليوم بحال تبادل واون اوبيراسيون من بعد. دابا غنعطيك الاورو غنعطيك الدرهم، عطيني الاورو اللي عندك، دونك جو في ايبونجي الاورو، جو في انجيكتي لو درهم، ومن هنا 6 شهور من تحتاج الاورو نرد لك الاورو ديالك ورد لي الدرهم ديالي. غتقولوا لي واش ربحنا؟ نقول لكم سي كوم سا اون بارل دو بوليتيك كونجونكتوريل. تفكروا هادشي هذا سي دي انسترومون كونجونكتوريل. البنك سنترال كتقول لك انا عندي مشكل غير هاد 6 شهور، غير هاد 3 شهور، غير تروج شويه القضيه وصافي راه غيكون واحد ليفي ملتيبليكاتور. نقراو اكثر في البوليتيك بيدجيتير والامور غتحرك مزيان ونرجع داكشي كما كان. سي سا سي بوليتيك كونجونكتوريل نديرها اكور تيرم. دونك كتقول له عافاك غير اكور تيرم اعطيني الاورو، حيت الاورو ماشي ليكيد ما تقدرش تستعملو، وانا غنعطيك الدرهم، دونك حيت الدرهم غيتستعمل اكور تيرم، ومن هنا 6 شهور من هنا عام رجع لي ديالي ورجع لك ديالك. دونك الا دارت هاد لوبيراسيون بمعنى الا لا بنك سنترال بام اشتي دوفيز، دونك نقولوا اشتي دوفيز لا قلتو المارشي تشونج لاشتور اي او ميم طون vendeur. Donc il a acheté de devises, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il a vendu dirham. Donc il a acheté de devises, donc il a vendu, vendre dirham. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la quantité de dirham, donc la masse monétaire en dirham, donc les crédits, la demande globale, la croissance, emploi. C'est ça le schéma. دونك الا مشاو تعطوك تكست وقال لك بنك المغرب دات سواب تشانج خدات الدرهم، غتقول له طلع الدرهم غتعطيه هاد الاناليز هادي، ماس مونيتير اون درهم غطلع، كريدي غيطلعوا، دوموند جلوبال غطلع، سوا الكونسوماسيون اللي هي لي فيتور بينيفيس دي زونتربريز، كو سوا لانفستيسمون اللي هي لا فيتور برودكسيون دي زونتربريز، اي كو سوا الاولى ولا الثانيه راه بي بي غيطلع، يعني كاين كرواسونس ولا تكون كرياسيون دومبلوا. ديرني انسترومون واللي حتى هو تستعمل بزاف هاد العام، c'est ce qu'on appelle les injections monétaires qui parlent des pensions aussi monétaires. En gros, il y a une مشكل de liquidité ما كاينش فلوس، البنك سنترال كتشوف حتى كتعيا، كتشي لو مارشي انتربانكير قريتوه، لو مارشي اللي فيه لي بانك et la banque centrale كتقول لهم اكو د لا موني، il injecte de la monnaie, il injecte de la masse monétaire، كتعطيهم دي كريدي à court terme. كتقول لهم دي كريدي جينيرالمون كيكونوا 24 ساعه 72 ساعه سيمانه ان موا. Donc c'est des crédits vraiment à court terme كتقول انا كيبان ليا d'un point de vue macro كو كاين manque de liquidité ما كايناش الفلوس. Donc c'est pour ça les crédits ناقصين، الناس ما كتشريش، الناس ما كتستثمرش. انا لا بنك سنترال عندي لا ريسبونسابيلتي انني انجيكتي لا موني. دونك ال انجيكت كتقول ما كل فلوس، سيروا عطاو لي كريدي كل فلوس، سيروا جينيريو دو لا ليكيديتي، جينيريو دي كريدي باش لا دوموند تطلع. سالينا لا بوليتيك مونيتير، بمعنى هذه البوليتيك دو رولونس الا بغينا غابيدمون، حنا عارفين وقريناها قبيله بلي الا درنا اون بوليتيك دو رولونس دونك غير خصنا نطلعوا لا دوموند جلوبال، وقرينا بلي الا طلعنا لا دوموند جلوبال، الا لا دوموند جلوبال طلعت لو ريسك سي انفليشن، سي لانفلاسيون، سي التضخم، سي الاثمنه يطلعوا. كانت لا دوموند كثر من لوفر كيطلعوا الاثمنه. دونك كاين دول اللي ماشي بحالنا، جو بار با د لا كريز دو كوفيد اللي كلشي تقريبا بحال، لكن دول اللي عندهم المشكل هو الانفلاسيون. الدول اللي عندهم المشكل هو الانفلاسيون ما كيديروش بوليتيك دو رولونس، كيديروا البوليتيك دو ريغور. البوليتيك دو ريغور هي شنو؟ هي العكس ديال هادشي اللي شفنا هنا. بمعنى عوض ما نقول غنهبطوا الطو ديريكتور غنقول يطلع الطو ديريكتور. علاش نطلع الطو ديريكتور؟ باش يطلع الطو دانتيغي، باش الناس ما تبقاش تشري كريديت تاخذ كريديات، باش الدوموند تهبط، باش الاثمنه يهبطوا. هذه هي الريغور.
اولا غنطلع الريزيرف اوبليغاتوار باش لا ماس مونيتير تهبط، ما تبقاش لي بنك عندهم فلوس بزاف، ما يبقاوش يديروا الكريدي باش لي كريدي يهبطوا، باش لا دوموند تهبط، باش البري يهبطوا. دونك بوليتيك ايكونوميك اي بلو بريسيزامون بوليتيك مونيتير كنقول شنو هو المشكل. لي زانسترومون انا فهمت واحد بواحد وكنفهم الريفلكس على حسب المشكل، على حسب فين بغيت نوصل، ها شنو خصني ندير، سواء نطلع سواء ننزل سواء هذا، و سا دون هاد الاناليز كامله. دونك ايوا دابا ملي شرحنا لا بوليتيك مونيتير في ان شيما كي نو ريزوم لو تو، قبل ما ندوزو ليتود براتيك اللي من الامتحانات وندوزو البارتي 2 ديال البوليتيك بودجيتير، تعطوني الاسئله ديالكم اش بان لكم في هذا الشيء، مزيان ما مزيانش، فهمتوا شي حاجه ما فهمتوا والو، ما فهمتوش غير شي حاجه صغيره. لي كيسيون ديالكم كاملين، لي انسترومون، الريفلكس، البرانسيپ، هذا الشيما هذا اللي هو كلشي، اي حاجه فهمتوهاش ديت موا اي جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون. يلا انا معكم.